السلام عليكم، يا رب تكونوا جميعا بخير وبصحة دايما. فيديو النهاردة هيكون عن كيكة الشموا أو بيقولوا عنها كمان الكيك المخملي، وهي فعلا كيك مخملي وناعم وطبقاته متناسقة كده، وشكله في الآخر بيبقى رهيب زي ما انتوا شايفين. لما نكون حابين نعمل حاجة شكلها حلو قوي ورهيبة كده وفي نفس الوقت طعمها مظبوط ولا غلطة. لو أول مرة تشوفوا قناتي اشتركوا، فعلوا جرس التنبيه علشان يوصلكوا إشعار بأي وصفة جديدة قبل أي حد. كمان متنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو ده. تعالوا بينا نبدأ. أول حاجة هتكلم عنها هتكون المقادير بتاعة الكيك اللي هو أول طبقة اللي هي كيكة الشوكولاتة. عندي هنا كوبايتين من الدقيق، استخدمت دقيق فاخر، ممكن كمان نستخدم دقيق متعدد الاستعمال. معاهم هنا على جنب معلقة كبيرة من البيكنج باودر، معلقة كبيرة من البيكنج باودر تقريبا 10 جرام. احتجت كمان 3 معالق كبيرة من الكاكاو الخام الغير محلى، 3 معالق كبيرة تكون ممسوحة. واحتجت هنا كمان 4 حبات من البيض، ودايما في أي وصفة كيك عموما البيض يكون بحرارة الغرفة. كمية السكر اللي هنحتاجها في الوصفة دي هتحسوا ان هي كبيرة شوية، لكن ما تقلقوش، الوصفة مش مسكرة خالص، طعمها مظبوط جدا. هنحتاج هنا للكيك 1.5 كوباية من السكر. عندي هنا كمان نص كوباية من الزيت، زيت اللي هو زي زيت الذرة مثلا. وهنحتاج كمان نص كوباية من الحليب الدافي. الكيك ده مرة اعمله بحليب ومرة تانية ممكن اعمله بمية، على حسب المتوفر عندي او حسب زي ما انا حابة طعمها عامل ازاي. بالمية او الحليب هتطلع ممتازة جدا معاكم. اهم حاجة لو هنستخدم مية او حليب يكونوا دافيين. واختياري تقدروا تزودوا معلقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان، نوع زي ده كده مثلا. واخر حاجة هنحتاجها تكون معلقة صغيرة من الفانيليا. تقدروا تعملوها في اي نوع من قوالب الكيك. انا استخدمت قالب كيك قابل للفتح مقاس 25 سنتي. كمية المقادير اللي احنا هنشتغل بيها النهاردة سواء الطبقة الاولى او الطبقة التانية ينفعوا في صينية مقاس 25 26 او 28. قبل اي حاجة وقبل ما اشتغل في الكيك بحب ان انا اجهز الصينية الاول، فبديها كده مسحة زبدة، ممكن كمان سمنة او زيت. في نفس الوقت بكون شغلت الفرن بتاعي على حرارة 180. بعدين ببدأ ان انا اجهز في الكيك بتاعي على طول. تاني حاجة بنعملها بالترتيب، ننخل المكونات الجافة. طبق يكون عميق، ونجيب مصفى أو منخل ونزود الدقيق مع الكاكاو مع البيكنج باودر وننخلهم مع بعض. خطوة النخل مهمة علشان لو في حبيبات في البيكنج باودر أو الدقيق متكتلة شوية هتدوب معانا أسرع. الخطوة اللي هنعملها دلوقتي ممكن بمضرب كهربي أو ممكن في العجان أو زي ما تحبوا، مثلا زي ما أنا عملت كده نستخدم الخلاط. بجيب الخلاط بتاعي وبزود فيه البيض وبزود عليه السكر وبزود كمان الفانيليا. نقفل الخلاط بتاعنا كويس، بعدين نشغل الخلاط على أعلى درجة، يعني تقريبا 3 أو 4 دقايق لحد ما الخليط قوامه يتضاعف ويبقى فاتح أكتر. بوقف الخلاط وببدأ أزود الحليب الدافي وبزود معاه كمان الزيت، وبزود معلقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان. بنخلط تاني هنا بس مش كتير، يعني يدوب بس 30 ثانية مش أكتر من كده. بوقف خلط، هاخد بقى المكونات السائلة اللي هي في الخلاط وانزل بيها على الدقيق والكاكاو والبيكنج باودر اللي احنا نخلناهم في البداية. بمضرب يدوي أو بمعلقة خشب مثلا هنقلب من تحت لفوق لحد ما المكونات كلها تندمج. الخليط بتاع الدقيق ما يبقاش ظاهر معاكم قوي وما يبقاش فيه أي تكتلات أو أي حاجة واضحة قدامكم. نقلب من تحت لفوق بشويش كده وبخفة لحد ما الخليط بتاعنا يندمج، الدقيق يختفي تماما ويبقى كده جاهز معانا على طول إن هو يدخل الفرن. أهم حاجة تأكدوا إن كل المكونات الجافة اتخلطت بالسايلة، وكمان منبالغش قوي في الخفق، بس مش أكتر من كده. على طول وبدون ما ننتظر كتير بناخد الخليط بتاعنا ونصبه في القالب وبدخلها الفرن يكون ساخن مسبقا حرارة 180. بستخدم الرف الأوسط، هتحتاج معاكم بالظبط من 40 ل 45 دقيقة. هي احتاجت معايا بالظبط 40 دقيقة في قالب مقاس 25 سنتي. لو هتستخدموا قالب مقاس 28 فممكن تحتاج معاكم 30 دقيقة. لو هتستخدمتوا قالب مقاس 26 فممكن تحتاج معاكم 35 دقيقة. عموما تقدروا تفتحوا عليها الفرن ابتداء من 30 دقيقة وتختبروا النضج بتاعها. لو حسيتوا ان هي لسه سايلة من النص فاقفلوا الفرن تاني وشغلوا عليها 10 دقايق كمان. هي اخدت معايا بالظبط في قالب 25 سنتي 40 دقيقة على حرارة 180، مش اكتر من كده. بخرج الكيك من الفرن وبسيبه كده على جنب 10 دقايق يهدى شوية. وعلى جنب هنا ببدأ ان انا احضر الصوص اللي انا هسقي بيه الكيك او هيخلي الكيك معايا رطب وهيديله طعم احلى كمان. معاكو اختيارين. لو حابين طعم القهوة ممكن نجيب 1.5 كوباية من الحليب الساخن ونزود عليهم 1.5 معلقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان. ده هيديها طعم قهوة حلو قوي معتدل، وفي نفس الوقت يعني هتحس انكم بتاكلوا كيكة موكا مثلا. الاختيار التاني، لو مش بتحبوا القهوة فهتجيبوا 1.5 كوباية من الحليب الساخن وتزودوا عليهم 3 معالق كبيرة من النسكويك أو أي كاكاو محلى. عارفين مشروبات الشوكولاتة المحلاة؟ زودوا منها 3 معالق كبيرة ممسوحة. بقلب كويس وببدأ ان انا اسقي الكيك. الكيك بيكون دافي نوعا ما، يعني بقاله 10 دقايق خارج من الفرن، والصوص اللي بنسقي بيه بيكون ساخن. بسيب بقى الكيك يتشرب على جنب وبحضر الطبقة التانية اللي هي طبقة الكريم كراميل. المكونات بتاعتها بسيطة قوي ومرنة جدا. احنا بنحتاج 3 كوبايات من الحليب،
كل 3 كوبايات من الحليب بقى بيحتاجوا 3 باكت من الكريم كراميل. أهم حاجة اختاروا نوع يكون طعمه حلو علشان يديكوا نتيجة مظبوطة. بحتاج معاهم كمان 17 حبة بسكوت سادة. اختاروا نوع بسكوت يكون طعمه حلو وتكونوا بتحبوا الطعم بتاعه أكتر. كمان اختياري ممكن نزود قشطة. القشطة بتعزز الطعم أكتر وبتخليه كريمي أكتر معانا. بجيب كسرولة أو حلة صغيرة وبزود فيها 3 كوبايات من الحليب. بزود عليهم بقى البودرة بتاعة الكريم كراميل. بنزود البودرة بس، ما بنستخدمش أكياس الكراميل الصغيرة اللي بتكون معاه. في الأول بقلبهم على البارد بعيدا عن النار لحد ما يمتزجوا، بعدين باخدهم وبرفعهم على نار تكون وسط. نستمر بالتقليب لحد ما الخليط يبدأ يغلي معانا. أول ما يغلي معاكوا على طول هتشيلوه من على النار. الخلاط يكون جاهز فيه 17 حبة بسكوت سادة، يعني حطوا البسكوت في الخلاط علشان نشتغل على طول، لأن الكريم كراميل من الحاجات اللي بتتقل أو بتتماسك بسرعة، فخلوا كل حاجة تكون جاهزة جنبكم قبل ما تبدأوا. يعني الكيك يكون اتشرب وفي نفس الوقت يكون البسكوت في الخلاط والخلاط جاهز جنبنا. باخد الخليط على طول وبصبه على البسكوت وبزود عليهم كمان علبة قشطة. علبة القشطة اللي عندي دي 170 جرام. استخدموا قشطة طازة أو قشطة معلبة زي دي، مش هتفرق كتير. بنخلط يدوب البسكوت يدوب، المكونات كلها تندمج مع بعضها، ما بنطولش خلط كتير. بنزل بالخليط على الكيك كده لحد ما اوصل لاخر الصينيه، وما تحركوش الصينيه من مكانها بقى خالص غير لما الكريم كراميل يتماسك شويه. هو خلال ربع ساعه يكون تماسك على طول معاكم. اول ما يكون طبق كده على الوش ويتماسك شويه نقدر ننقل الصينيه على التلاجة. هي اخدت معايا في التلاجة تقريبا ساعتين وكانت جاهزه للتقديم على طول. بتعرفوا ازاي ان الكريم كراميل بتاعكم تماسك؟ لما تلاقوا ان الحروف بتاعه الكريم كراميل من الصينيه فصلت شويه كده، اعرفوا ان الكيك جاهز للتقديم على طول. قبل التقديم الكيك ده مشهور جدا انه بيتزين بكاكاو. ممكن الطريقة الأشهر ليه ان هما بيحطوا شوكة وسكينة أو شوكة بس وبعدين بيرشوا عليها كاكاو من فوق، بعدين نشيل الشوكة فبيبقى في شكل الشوكة والسكينة أو الشوكة بس زي ما تحبوا. أو إذا عندنا طوابع أو قصين ورق أو أي حاجة ممكن تدينا شكل مختلف شوية ممكن نستخدمها. أنا استخدمت الشكل ده، رشيت عليه كاكاو من فوق. بعدين لما تشيلوا الأشكال اللي هي زي الطوابع دي شيلوها بحرص شوية، يعني من الناحيتين الاتنين مش من ناحية واحدة، هتديكوا شكل حلو وأمور قوي كده. قطعوها وقدموها. الوصفة دي من الكلاسيكيات اللي ما بتقدمش. يعني لو حابين تعملوا حاجة تحسوا ان هي متعوب عليها وشكلها حلو وقمر قوي كده، فالجأوا للوصفة دي على طول. سكرها مظبوط، مفيش حد يتضايق من أكلها أبدا. النتيجة بتاعتها والشكل بتاعها في الآخر فاخر جدا. طبقة الكيك لما اتشربت بخليط الحليب مع القهوة طعمها بقى أفخم أكتر كمان. وطبقة الكريم كراميل مظبوطة، لا هي سايلة قوي ولا هي متماسكة وتقيلة وتضايق في الأكل. الكيك ده كمان كل ما بسيبه في التلاجة طعمه بيبقى أحلى أكتر من لما أقدمه على طول. متأكدة هتحبوها وهتلجأوا ليها في وقت الزنقات. جربوها وبألف هنا مقدما. أشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامة يا حلوين.